Hello everyone. ال pop up special highlight بحلقة الأسبوع عبر LBC وقنوات روتانا من العشاء السنوي لل Murex d'Or تحت عنوان Lebanon I love you. You can't stop the tears from falling down. مين النجوم اللي كانوا متواجدين وبشو خصوا كاميرا pop up وكيف كانت الأجواء؟ أكيد تابعوا كل أخباري مع أنجيلا الحلوة عبر pop up حتى تعرفوا كل نشاطات Murex d'Or جديدة. وأنا من متتبعينك دايما. توني عيسى، مازن معظم. كل التفاصيل بالإضافة لأخبارنا اللي بتنتظروها أسبوعيا ببرنامجنا بحلقة هالأسبوع من pop up. Scoop لمشاهدين pop up، شرف تكوني موجودة. كونوا على الموعد. pop up الأربعاء الساعة 7 المساء على LBC.